بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. واتقوا الله. الله وفقنا الله. إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. الله الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. الله. اللهم اجعلنا من الفائزين. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله، يفتح عليك يا ولد، اللهم زيدك. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. ما شاء الله يا ولد، جميل جميل، زادك الله علما وعملا وفنا. يفتح الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الله أكبر، تكبير، الله أكبر، ما شاء الله، جميل. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. الله أكبر، ما شاء الله. فتحت القلوب المستمعين يا ولد، ما شاء الله. الله يفتح عليك. هو الرحمن الرحيم. الله أكبر، سبحانك يا رب. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو. ما شاء الله. وحدوا وحدوا، لا إله إلا الله. جميل، زينت وأحسنت. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. صاحبتك السلامة والعافية، بارك الله في صوتك. الله يكرمك. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور. سبحانك، الله جل جلاله. له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله، ما شاء الله.